تحياتي أعزائي متابعي قناة مخبوزات الباشا. راح أقدم لكم اليوم طريقة سهلة وبسيطة لعمل خبز الفصح اللي بتم خبزه بأعياد الفصح المجيد بألمانيا. خلونا نبدأ بالتعرف على مكونات الوصفة وطريقة التحضير. راح أنقع 200 غرام زبيب بماء ساخن لمدة نصف ساعة، وبحتاج ل40 غرام من الخميرة. راح أضيف فوق جزء من الحليب اللي راح أستخدمه بهالوصفة. بحتاج بهالوصفة ل200 غرام حليب. يفضل استخدام الحليب الدافئ بدرجة حرارة الجسم. راح أضيف جزء منه فوق الخميرة، وبضيف فوقهم كمان حوالي ملعقة من السكر اللي راح أستخدمه بهالوصفة. بحتاج هالوصفة ل60 غرام سكر. بخلطهم مع بعض وبتركهم 10 دقائق تقريبا. راح أستخدم 500 غرام من الطحين متعدد الاستعمالات، وبضيف ما تبقى من السكر. وكمان بحتاج بالوصفة لبيضتين كاملتين، ومن الضروري إضافة 5 جرامات ملح، حوالي نصف ملعقة صغيرة. وراح أضيف ظرف من نكهة الفانيليا، وبضيف ما تبقى من الحليب والخميرة المخلوطة مع السكر والحليب. ولتحسين النكهة راح ضيف بشر قشر الليمون والبرتقال. وبقوم بعجن المكونات كلها مع بعضها البعض. وبس شوف الطحين اختلط بشكل جيد مع باقي المكونات، راح أضيف حوالي 100 غرام زبدة على دفعتين أو 3 دفعات. من الضروري أنه تكون الزبدة بدرجة حرارة الغرفة. لازم تكون الزبدة طرية حتى تختلط مع المكونات بشكل جيد. وبستمر بالعجن لحتى تلم العجينة كلها مع بعضها البعض، ويصير الوعاء اللي عم بعجن فيه خالي تقريبا من آثار الطحين والمكونات الأخرى. بهي الوصفة لازم يكون قوام العجين طري. رح رش قليل من الطحين على طاولة العمل، وبحط قطعة العجين على الطاولة. رح أعجن قطعة العجين قليلا باليد، بعدين رح شكلها على شكل كرة. رح أتركها ترتاح لمدة نصف ساعة تقريبا. رح أغطيها بقطعة قماش وأتركها على الطاولة، لأن المكان اللي عم بشتغل فيه دافئ. وبعد ما ارتاحت العجينة حوالي نصف ساعة وتفاعلت الخميرة بشكل جيد وتمددت خيوط الجلوتين، رح أضيف باقي المكونات اللي ما بتحتاج لعجن. رح ضيف حوالي 50 جرام من اللوز المبشور. كمان صفيت الزبيب اللي نقعته بأول الوصفة من الماء، ورح أضيفه فوق العجين. نقع الزبيب ضروري حتى ما ينشف أثناء الخبز. رح لم العجينة فوق المكونات اللي أضفتها. رح أضيف القليل من الطحين فوق الطاولة وأعجن المكونات مع بعضها البعض. الهدف من العجن أنه أخلط المكونات اللي أضفتها مع العجين بشكل جيد، وخليها تتوزع بالعجين بشكل متساوي. وبعد ما تدخلت المكونات بالعجين بشكل جيد، راح أقوم بتشكيل قطعة العجين على شكل كرة. وبعد ما شكلها راح أحطها بصينية الخبز. من الأفضل خبزها فوق ورق الخبز أو دهن الصينية بقليل من الزيت. أنا حميت الفرن قليلا على درجة حرارة 40 درجة مئوية.
راح أحطها داخل الفرن واتركها تختمر لمدة ساعة تقريبا، وبحط بصحن ماء مغلي لأنه بخار الماء بيساعد على تمدد قطعة العجين بدون ما يتشقق سطحها. وبعد ما اختمرت قطعة العجين بشكل جيد راح استخدم سكينة حادة لعمل شقوق في سطح العجين. وبهالأثناء حميت الفرن على درجة حرارة 200 درجة مئوية، وراح أخبزها على نفس درجة الحرارة لمدة من 25 لحتى 30 دقيقة تقريبا مع المراقبة. راح أحط الصينية بالطبقة الوسطى من الفرن وشغل الفرن من فوق ومن تحت. وبهالأثناء راح جهز مربى المشمش. راح استخدم حوالي ملعقتين وبضيف لهم القليل من الماء أيضا. راح أغليهم مع بعضهم البعض. راح سخنهم لحتى يبدأوا بالغليان، بعدين راح أرفعهم من على النار. بعد مرور حوالي 25 دقيقة ومع المراقبة الدائمة والمستمرة، وبعد ما نضج عندي الرغيف بشكل جيد وصار لونه بني ذهبي، طالعته من الفرن ومباشرة راح أدهنه بطبقة من مربى المشمش. مربى المشمش راح يضيف له نكهة لذيذة جدا، وراح يشكل طبقة عازلة تخلي رغيف الخبز يضل طري لعدة أيام. بعدين راح أقوم بتزيينه. راح أضيف القليل من اللوز المبشور. اللوز حضرته مسبقا، حمصته بالفرن قليلا لحتى شقر لونه. تحميص اللوز راح يحسن نكهته كتير ويصير لونه ذهبي وجميل للتزيين. تركت رغيف الخبز لمدة ساعة لحتى برد بشكل كامل، وراح أقص قطعة منه لحتى نشوف مع بعض النتيجة من الداخل. الرائحة شهية جدا، وقوام العجين طري ورطب ومستوي من الداخل بشكل جيد، ونكهته لذيذة ورائعة. حلاوته منخفضة لأنه استخدمنا كمية قليلة من السكر بالوصفة، والزبيب المنقوع عم يضيف للطعم حلاوة معتدلة. بتمنى منكم تجربوا هالوصفة وتعطوني رأيكم. وكمان بقدم أحر التهاني لأخوتنا المسيحيين بمناسبة عيد الفصح، عيد قيامة السيد المسيح. وهلأ صار لازم ودعكم على أمل أنه نلتقي بوصفات جديدة. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب به وتفعيل الجرس.